دونك في هذا الفيديو هذا غادي نشوفو كيفية تغيير الطول ديال واحد السطر أو عرض واحد العمود. دونك كومون موديفيي لا لارجور et la hauteur du colonne et la hauteur de nu. غادي نختارو مثلا نكتبو واحد لو تيتر la cellule D4. Donc achat de documents pour la bibliothèque d'entreprise. دونك هاد لو تيتر هذا خدا لينا مجموعة ديال الخانات D4 و4 F4 et G4 et H4. غادي نختارو la cellule C7 مليون 1 jusqu'à C18. La quantité, sélectionnez la cellule E7 prêt total. Donc la quantité, le prêt total et c'est manuel. Donc normalement la phrase ما خصهاش تكتب لينا في الخانات الاخرى بويسك حنا كتبناها في الخانه D4. دونك خصنا نبدلو لا لارجور دو لا كولون. دونك فاش نحطو السهم ما بين T و F تيتغير الشكل ديالو، تعطينا جوج ديال الاسهم اتجاه اليمين دونك تتزاد لا لارجور واتجاه نحو اليسار تتنقص لا لارجور دو لا كولون. دونك بإمكاننا كذلك نسيليكسيوني لا كولون دي بالبوطون دغوا، تتبان واحد القائمة الاختيارات لارجور دو كولون وتنبدلو هاد القيمة بقيمة أكبر مثلا 15. أوكي، تلاحظوا بأنها تتزاد لا لارجور دو لا كولون. يمكننا كذلك نسيليكسيوني بليزيور كولون. On clique bouton droit, largeur de colonne, modifier la largeur de la colonne وتختاروا يعني واحد لا فالور وتوليو لي كولون بنفس لا لارجور. يمكننا كذلك نسيليكسيوني اون كليكي ما بين سطر وسطر وتتخذ كل خانة القياس ديالها على حسب المضمون. دونك دي العنوان و بي la colonne F خدات la largeur على حسب B. Donc E, F. Donc pour insérer, je clique insérer, bouton droit insérer. Donc دائما la colonne insérée تتنضاف على اليسار ديال la colonne cliquable. Donc G H يعني تيوقع واحد لو ديكالاج أدغوات. دونك بالنسبة للسطر بنفس الطريقة. دونك سي لا هوتور سي با لا لارجور. دونك سي لا هوتور. دونك تنحطو السهم ما بين 7 و 8 تتغير الشكل دوك نحو الأعلى تنصغرو لا هوتور ونحو الأسفل تنكبرو لا هوتور دو لا لين. يمكننا كذلك نسيليكسيوني بليزيور لين ونغيرو لهم في نفس الوقت ميم هوتور. دونك تنكليكي bouton droit hauteur de ligne وتنكتبو واحد لا فالور اللي غادي تكون بالنسبة لجميع لي لين اللي هي 20 par exemple. Donc pour insérer une ligne donc تنكليكي على واحد لا لين bouton droit insérer تيوقع واحد لو ديكالاج. دونك هاديك اللي كليكيتي عليها تولي 11 ولا لين انسيري تتاخد لا فالور لا لين 10. دونك لا لين 12 دونك غادي تانسيرا لا لين 12 و لا لين الأصلية غادي تولي في لا لين 13.